من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. سبحان صوتك بارك الله في عمرك. لا أقسم بهذا البلد الله الله الله. داودي ما شاء الله. وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. कुरान सुनते बोले करो सुभान अल्लाह. سبحان الله. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. بارك الله في عمرك. ما شاء الله. أحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة ألم نجعل له
آمنت بالله صدق